نحن بدنا ننتقل من هون بكرة، لهيك اجينا نودعك. شو خطر لك تروحي فجأة؟ لأنه مجبورة. وأنا ما كنت متوقع أبداً إنه أزعل بهالشكل على روحتكم. لك العمى شو جابوا هذا هلا؟ شو لازم أعمل هلا؟ والله راحت علي هالمرة. شايف إنك بلشتي كذب ولف ودوران، أنت ما رح تتغيري بنوب ورح تضلي هيك على طول. امرأة. أنا بكون أختها لمنار شيرين. يومياً 6:45 المساء على MTV.